عرفت عن نصبانه، عرفت. الو ها يوسف خويا، حضر لنا چادر وكراسي. ما مات. شنو؟ يريد يتزوج. يوسف حضر لنا بوقي. ولك يا بوقي. جا والله حيرتيني، لا هو معرس ولا هو ميت، ايش بيه؟ ولك يريد يتزوج علي. علي منو؟ ولك علي يريد يتزوج من بعد 40 سنة. اي خليه خطيه خيفك حزني. لا يعني عمه وين يلقى مثلك؟ عمه صبانه وين يلقى مثلك؟ روح سأله، قل له وين تلقى مثل مرتك صبانه؟ اي والله صبانه، صبانه واسمك عليك، خالي 24 ساعة براغيه راخيه، بس شو تسوي؟ شو تسوي؟ هو ما يقعد راحة، خالي واعرفه، لو يموت ما يلقى مثلك. لا القى، وانا شو مسوي؟ من حقي اتزوج، الشرع حل الاربعة. بس خالي انت عبرت الاربعة متزوج صبانه 13. لا خالي خليني افهمك، يعني انت ليش تريد تتزوج على صبانه؟ هاي عمتي صبانه، الا تجيب سكون صبانه، الا تجيب مرة جديدة، يعني هي قصرت وياك؟ خالي السالفة مو سالفة تقصير. انت شنو السالفة؟ غير معروف؟ الفيسبوك 24 ساعة مقابله وقاعد. ايه الفيسبوك مو؟ خالي بشرفك عندك صورتها؟ خالي ما مخلين صورتها بالفيس. وانا خايف خالي، حيل خايف، خاف يطلع وجهها نقز. وهسه انت ايش دعوه وجهك لايك؟ وانت وجهك كنا حضر. شنو كنا حضر؟ شنو حضر؟ خالي خليني احكي لك السالفة. احكي خالي احكي. شوف وانا اقلب بالفيس إيه؟ لقيت منشور يقولون بيه اللي يريد يتزوج من ارملة او مطلقه الدولة تنطي راتب شهري مليون. مليون دينار؟ نعم. اعطيني 100,000 واقول لهم انا ارملة، انت صدق تحكي خالي؟ طبعا صدق، لان منشور بهواي صفحات. كذب، من يقول صدق؟ يجوز اشاعة. هسه انت ليش تفاولين اشاعة؟ خلي الرجال يستفاد. كامل تبيعني على مود مليون واني زوجتك ما فكرت بيه؟ عم صبانه الله يخليك، الله يخليك، هسه انت ليش ضايجه؟ انت صبانه 1000 مصلح يتمناك. لا يعني شكو مكذبه بهذا الشايف؟ لو اني لو المليون. خالي لا تستسلم، ترى المرة تتعوض بس المليون ما يتعوض، والله ما تلقى مثل صبانه. لا ليش ما القى؟ لان ماكو وحده اسمها صبانه. انا ما همني المرة الجديدة، انا هامني المليون. لا المرة همتك. مو بكيفك. المرة قلت همني المليون. انا اقول لك المرة. هو بكيفك انت؟ انا ما اعرفك. انت شو تعرفين؟ انا اعرفك كلي زين اعرفك. على كيفكم على كيفكم على كيفكم. اي والله. هسه انتم بتتعاركون على منشور بالفيس، يلا. ما ادري صدق لو كذب، هسه بعدين يبين، لا تتعاركون هسه، على كيفكم صدق كذب. خالي لا تستسلم خالي، ترى المرة ما تعوض، ترى ما يلقى مثلك والله اولادك.